كنخدموا ملاقيه بجوج الغرز كيف ما كتشوفوا هكا. نقدروا نخدموها على طول الجلابه والقفطان، الرنده خفيفة. الغرزه ديما الاولى اللي كنكونوا غاديين من هنا الخيط ديالنا كيكون لتحت، من بعد كنلوحوا الخيط الفوق، نشدو عفوا في الثوب الاول، من بعد كنلوحوا الخيط الفوق، كنشدو في الغرزه الاولى والغرزه الثانية. بزاف البنات كيسولوني علاش كنكونوا خدامين وكتوسع علينا الغرزه، راه ما كتزيروش الحرير فاش كتكونوا خدامين. انا دابا ولفت كنديرها كنورك بصبعي automatiquement، ما عرفتش علاش. صافي ملي كنجيو للجهة الثانية كنشدو بالبره، الخيط كيكون لتحت. حنا ديما الا حنا لتحت راه الخيط لتحت، الا مشينا من الجهة الثانية كيكون من الفوق. المهم راه ساهل المبدا كيف ما كتشوفوا هكا. حاولت نطول فيها واحد شوية باش تبان لكم كيفاش كنطلعوا وكيفاش كنرجعوا.